سعد خولي، اختصاصي نسائي وتوليد. حابب اليوم نسلط الضوء على الكورونا والحمل. طبعا أنا بمجال اختصاصي في توصيات عالمية أكدت على الاهتمام بالحوامل خلال الفترة هاي العصيبة اللي عم نمر فيها، وإن شاء الله نتجاوزها بخير وسلام، وتأجيل العمليات النسائية الباردة أو حتى معالجة العقم، مراقبة الإباضة بهدف إنه يصير عندنا حمل، يعني حتى أوصوا بتأجيل هذا الموضوع. بالبداية فيروس الكورونا كلياتنا صرنا نعرف إنه هذا الفيروس خطير، والخطورة فيه إنه هو حديث العهد، ما في دراسات مسبقة عليه، وللأسف إنه عم بيطور حاله، يعني عم تظهر سلالات مختلفة منه، وتأمين العلاج له بده لسه فترة ووقت طويل، يعني مو أقل من 6-7 أشهر. لذلك خلال هالفترة هاي حبيت أنا إنه ركز على بعض الإرشادات أو النصائح اللي لازم تلتزم فيها الأم الحامل، بغض النظر عن فترة العمر الحملي، سواء كانت ببداية حملة أو منتصف أو الأشهر المتوسطة بمنتصف حمل أو قرب موعد الولادة. تأثير هذا الفيروس على الأم الحامل، لحسن الحظ إنه الحوامل مثلهم مثل باقي العالم، يعني ما إنه شرط إنه تكون وحدة حامل فهي أكثر عرضة للإصابة بهذا الفيروس، لكن اعتبروا الحوامل إنهم من المجموعات الغير حصينة. ليش؟ لأنه بيصير عندنا تغيرات فيزيولوجية على مستوى جهاز المناعة، على مستوى وظائف جهاز التنفس وباقي الأعضاء بشكل عام. هالتغيرات الفيزيولوجية قد بنسبة أو احتمال قليل كتير إنه تسبب ضعف في المناعة، أو تكون احتمال إنه يصير عندها الأعراض الشديدة أكبر. شو هي الأعراض اللي ممكن تشتكي منها الأم الحامل؟ طبعا قد تكون حامل المرض بدون أي أعراض، أو قد تظهر عليها أعراض خفيفة مثل السعلة أو ارتفاع درجات حرارة بشكل بسيط 37.5 38، تعب عام، ألم معمم بالجسم، وبنسبة ضئيلة أو احتمال قليل أن تكون هاي الأعراض شديدة، يعني ذات رئة شديدة قد تؤدي إلى قصور بوظيفة الرئة، وتحتاج الشخص المصاب بغض النظر حامل، يعني إذا كانت امرأة حامل أو غيرها، إلى جهاز تنفس اصطناعي منفسي. طبعا هو الكورونا بيصيب بشكل أساسي الجهاز التنفسي، الرئتين بيعمل ذات رئة، ولكن للأسف شافوا نتيجة الدراسات التي أجريت على المصابين إنه الفيروس الكورونا أيضا ممكن إنه يصيب أعضاء مثل جهاز الهضم أو القلب، قد يسبب التهاب قلب، ممكن إنه يعمل التهاب سحايا. لذلك لازم ناخذ الاحتياطات من هذا الفيروس، خاصة بالنسبة للمرأة الحامل. هل هذا الفيروس له تأثير على الجنين؟ الحمد لله جميع الدراسات التي أجريت على الحوامل المصابات أظهرت أن هذا الفيروس ما ممكن أنه يسبب تشوه بحد ذاته، يعني مثل مثلا الحصبة أو الحصبة الألمانية أو الجدري، إلا أنه هذا الفيروس قد يسبب ارتفاع حرارة شديد لدى الحامل. ارتفاع درجة الحرارة الشديد بحد ذاته بشكل خطر على الجنين، سواء بالأشهر الأولى قد يسبب وفاة الجنين، أو ممكن يعمل تشوه، أو بالأشهر الأخيرة قد يسبب تسارع بضربات قلب الجنين، وهذا التسارع يؤدي إلى أن هذا الجنين بده يتعب، ممكن أنه يصير توقف مفاجئ للقلب أيضا. لذلك أي امرأة حامل
شكت انه صار عندها اعراض كورونا لا سمح الله، مثل ارتفاع درجة حرارة بسيطة نفترض، او سعال متكرر وغير مستجيب للعلاج جاف، او تعب وهن عام في الجسم. هون يفضل انه هالامرأة الحامل هاي تخضع حالها لحجر ذاتي صحي على القليل اسبوع ل10 ايام تم في البيت. تتجنب الاماكن العامة او التجمعات، تتجنب انه تطلع وسائل النقل العامة، تاخذ كافة الاحتياطات مثل غسيل الايدي بشكل متكرر، اذا صار سعال او عطاس تستخدم المنديل، تهتم بنظافة الاكل. طبعا الام الحامل بشكل روتيني نحن بنعطيها فيتامينات لتحسين المناعة، المفروض انه تلتزم فيها بشكل جدي، ما تقطش بأدوية الفيتامينات لأنها بتقوي المناعة، وإذا قويت مناعتها ف إذا تعرضت لهذا الفيروس تقدر تتغلب عليه من دون أي اختلاطات ما تصير على مستوى الأم أو على مستوى وأخيرا بالنسبة لموضوع الإرضاع، هل الأم الحامل اللي شاكين في إصابتها بالكورونا أو أنه عندها كورونا ومثبت، هل الإرضاع الطبيعي ممكن أو لا؟ شافوا إنه الإرضاع الطبيعي ممكن، الفيروس ما بينتقل عن طريق الحليب والجنين، لكن أثناء الإرضاع لابد من أخذ الاحتياطات اللازمة وغسل الأيدي، تعقيم حلمة الثدي قبل الإرضاع وبعد الإرضاع. الأم الحامل إذا كان عندها شكاية سعال أو عطاس ترتدي الكمامة خاصة خلال فترة الإرضاع. إذا اتبعت هذه الاحتياطات اللي ذكرناها والتزمت فيها فما في أي خطورة على الوليد. بالنهاية أنا بتشكركم، شكرا لأصدقائكم، ونحن جاهزين لك على أي تساؤل أو استفسار سواء عن طريق الهاتف أو عن وسائل التواصل يعني الفيس يعني، ونتمنى لكم للأم الحامل يعني دوام الصحة والعافية، وأنه تولد بخير وأمان بالنسبة لها وبالنسبة للجميع. شكرا.